اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم اغفر لوالدينا ولأهلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله